مازال ما طاحوش معنا. حط XM8، حط XM8 يا امبراطور. نحط لك اختك وما نحطلكش XM8 يا ولد القحبه سير. امبراطور هنا طيارة XM8. يا خرا شنو هذا؟ كون دار كون حوايج. ما يقولهاش تاني. تتقوى. يا لحظة وتحيا الامبراطور اذا نوضتك بقول عليا. وعقل عليا. اوكي يعطيك نيك وما يعطيكش ال XM. Really, nigga? مرة غير نيك. انا ابراهيم شدني شد القلاوي. درستك الجرس. هو جاوليني. يا زبي. ويلك. جلس جلس ابراهيم جلس ابراهيم جلس القلاوي. عتقناك يا ولد القحبه. يا ودي شوف الاخرين شرا من 80 كون جايبينها في الكراسيات. يا ابراهيم كم يديروا اكثر؟ موضوع زبنا يا لا لا. Wait a minute. يا لحظة وتحيا الامبراطور اذا نوضتك بقول عليا. انت مؤدب على فكرة. على رايدن كاع القحاب ولا يرزز لهم اكبر فضفة الميدان. هذا يا هذا. وذا الامبراطور هبط الباراشوت يجري ديرة. يعني لازم تجيبوا الكلام لنفسيكوا يعني. مقاومين مازال ما طاحوش معنا. حط XM8، حط XM8 حلال حلال حلال. يا امبراطور. نحط لك اختك وما نحطلكش XM8 يا ولد القحبه سير. امبراطور هنا طيارة. الله نقلتك شي صعبة ما تتخرج يا التلميذ اللي كاد الدري ما تفكرك. XM8. يا دي النيله. كون دار كون حوايج. ما يقولهاش تاني. تتقوى. طب يلا بقى اتكل على الله عشان الليلة دي تعدي على خير. لحظة وتحيا الامبراطور اذا نوضتك بقول عليا. وعقل عليا. اوكي يعطيك نيك وما يعطيكش ال XM. يا اخي كفرتنا معاك يا اخي، طلعت ملاييننا معاك، ما بلاش يا اخي الشغلانة دي ولا نقلب الحطات. سمعتي شنو قالوا الاخر؟ الا طاحوا بعد هادو امبراطور 8 هادو اللي لقاو سلاح نافذ ولد كنت. شنو قلت؟ قلت يا خلي دبر. إذا تعطيني XM8 جا قنبحها قدامي وراح. شهاد. يا اخي ما تستحي لا تبغي. ارواح الفوتي. خاجي يا ابراهيم غنبقاو مسليين نخليهم غير يموتوا بالرجول ونطوب على القحبه يماهم مزيان. واليوم طرارة. خليهم غير يموتوا دابا، حنا خصنا غير يموتوا. يا جيش اجي عندي يا صاحبي ما تمشيش. واش ما كتشوفش؟ نمشيو لمارس فهمتي. خلي دابا ما يمكنليش دابا لي ما عندك قيد. ليه؟ لا تحت يا ربي يموتوا يا ربي. يا ربي في ليلة رمضان يا ربي بحر باش غتجبد ليهم شي حنش نسوا. ايوا ايوا سيدي خلخل الا تنوكيتي وسبيتي رضوان بحال ركلك بغل سي. اضحك محمد اضحك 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 عبد الله اضحك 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 يلعن اضحك اضحك. وين تحركت من هنا؟ ها الاول زيدني. فتح الله بلاتي بلاتي خليتي. اروح اروح اروح. يا ربي فنش هو القحبه راه فنش. عتقول طس. ايه حنا نقابلو طيحي طيحي طاحة طاحة طوحو طوحو. الله يطيحي طاحة طوحو طاحة. يا بني مقح. اي والله وما طحتي لا لعبت بالله. غير زيني زيني خليني. سمعتي قال له ما تضيعوش عاقبين ياك ما كنقرا الافكار ديالهم. اجي جمع غير واحد، غير واحد. اطلع لهاد الدار، اطلع لهاد الدار. سير بحالك انا مزاوق. جيب داك الطوموبيل، جيب la zone واللي جبدني غنحشي له فيها دانون. اللي على راسو هناك در دمك. ما مشاوش للبيك نتخباو. هاك تما داير شجرة. مات. زيد finish. ما عرفش ديك البلاصة. يا فين الرب؟ مشى اكرم، مشى اكرم. يا رب دير هاد غير. يا انت تعطيك، انا قلت لك قلت نوضني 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 نوضني. براها براها براها. ما تنوضوش. لو طيز يما. جيبي براها. سير براها، سير سير. يما. جيبي براها. يا خرا شنو هذا؟ انا ابراهيم شدني، شد القلاوي. درستك الجرس. هو جاوليني. يا زبي. عتقناك يا الخحبه. يا ودي شوف الاخرين شرا من 80 وجايبينها في الكراسي هادي. يا ابراهيم كم يديروا اكرم؟ موضوع زبنا يا. لا فتح الماء نقول له ولد القحبه قلت بلاتي بلاتي خليهم يسالي. بغيت نوضك ولا؟ بغيت نوضك ولا؟ نوضك والله القحبه قلتي قوية. نوضك. اعطيني اعطيني فرصتك نوضك. شو يديروا هنا؟ نيكو موك. زين وانا وضونا. نيكو موك. شوف ضرب لي شي شطيحه. ايوا طلعوا هادو اكرم كرسي. عاودوا قعد، عاودوا قعد. عاودوا قعد. واش تشربوا؟ واش تشربوا؟ نشربوا خبز عصير البزاز لختك. عمي دوك تجيهم la zone. هاي بدات la zone، هاي بدات نيك هاد la zone. يلا يلا ابراهيم زين زين. واعتقني عشيري. يا زبي يا قحبه يا قحبه. شوف ابراهيم نطلع. ريا هنا موت هنا. لا لا هبط هبط اصاحبي خليهم يقتلوك في القصلية بنادم. هبط عليهم، هبط عندهم. موت راجل موت. سير هبط لعنده، هبط عنده. روح روح ابراهيم هبط. عتقني هنا، شوف عتقني هنا في قص الزمل بهم. عندك شي زغلط تعتق كل انا سير. اعتق صاحبي. يا زلمة علاش ما عتقتناش؟ علاه؟ قول له عقلتها. علاش قرموا هكا؟ فكروا ابراهيم. ما كاينوش يهضروا شي نيك امك. خالتي خالتي القحبه. يا بتاع الزبي هادو شوف. يا ليكم شتوني معاكم كاع. علاش ما تزيدش تكون زبي تدخل squad؟ ها؟ عاود دخل معنا. ايوا هذيك المطابعة. ايوا كيتير. لا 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 خلي طيز المهم. وروح موت الزبي روح. يا ولد القحبه يا المغربي، واش هو في الجزائري ولا حبيتي يا ولد القحبه حتى تروح معاه؟ ليه الزبي نحكوني يما. شوف شوف الزبنه بالصدر. ابراهيم شوف الحماق شوف. انا مينيك وخيات انت تقولي صوم رمضان. والله غير شوف شوف ويلي ويلي نحكوني يماك نعطي زمك اليوم الدين كل يوم كل يوم نيكمك اليوم الدين. اليوم يبعثون يا قحبه نيكمك اليوم يبعثون. فقص ليا هيدي بويا يا الزبي شوف شوف. نيك. نيكم ما يدي بويا. ها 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 يزوميلو على راسو. واحد كاع دينا بويا. لا لا بلاش نمشي سير وين عطيت زمك زكار. لازم نشوفك فاش ينيك هذا. انا ثاني ولا غادي نشوف ديك امك يا ولد القحبه. اصبر هاي نشوفو فيك فاش حينيكو. والله غير حينيكو الاخر. ولا راني نحوي امك نيك امك. ولا راني نحوي امك نيك امك. ما قال لك والله ما نعتقك على اكس اي. بجوج بينا بجوج بينا.